أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. لا إله إلا أنت سبحانك. اللهم أستغفرك لذنبي وأسألك رحمتك. اللهم زدني علما ولا تزغ قلبي بعد إذ هديتني وهب لي من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اغفر لي ذنبي كله دقه وجله وأوله وآخره وعلانيته وسره. رب اغفر لي وتب علي إنك أنت التواب الرحيم.